عزيز اخ النوش كيتحكم في عبد اللطيف الحموشي، كيعطيه اوامر باش يوقفوا عباد الله، بعد السلطه القضائيه توقف عباد الله. واخ النوش كيتحكم في عبد النبوي في المجلس على السلطه القضائيه، كيقول لها بشحال تحكم على عباد الله وبشحال تحكم على عباد الله. وكيتحكم في الداكي النيابه العامه، كيقول لي اعتقل لي عباد الله وشد لي عباد الله. هادشي اللي كنقول لك راه خصو يتقال، راه ماشي هادشي ما خصوش يتقال، لا هادشي خصو يتقال، حيت كاين حتى بعض الصحفيين كيتخيلوا ان كاينين شي مؤسسات في هذا البلاد هذا بدون حاسب ولا ما خصو يحاسب حتى شي واحد، لا ممنوع تهضر على وزاره الداخليه، لا ممنوع تهضر على المندوبيه العامه لاداره السجون. شكون اللي كيساهم في هذا الفساد؟ شكون المفسد رقم واحد في هذا البلاد هذا واللي كيعاونهم؟ راه عندنا واحد محكوم 6 سنين دابا في الحبس برلماني باقي كيتخلص، وإلا خرج وباقي الولايه التشريعيه ديالو راه غيبقى يتخلص. شي ما حد يفرت بك قرب الفقير نقول لك، يا كاين انا وياك ما كاين حتى شي واحد. يلا تصنت ليا مزيان داكشي اللي ما نقدرش نقولوا في الفيديوهات غنقولوا انا وياك دابا، ولكن بالله عليك طلق معايا ودنيك مزيان باش تسمع كيفاش كتدرس هذا الفساد في هذه البلاد. شي الحاجه الوحيده دابا انا جالسين انا وياك، شي الحاجه اللي نقدروا ما نتفقوش عليها بزاف ديال الاشياء، وكاين الحاجه اللي نقدروا نتفقوا عليها ما غتقولش هي اشرف لا فيها، هو انه كاين الفساد. ماشي غير انا وياك، لا مشينا انا وياك كاع شي مؤسسه دستوريه كاع وقلنا له واش كاين الفساد في هذه البلاد غتقول لك كاين، مؤسسه منتخبه غتقول لك كاين، فقير ولا غني حمق ولا بعقله غيقول لك كاين الفساد في هذه البلاد. ولكن اجي نناقشوا مزيان شي حاجه اللي ما خصهاش تناقش في فيديوهات، نناقشوها انا وياك ما حد منفرد بك، وما كاينش شي فيلم ولا شي مسلسل غيلهيك عليا. شكون اللي كيساهم في هذا الفساد؟ شكون المفسد رقم واحد في هذه البلاد هذا واللي كيعاونهم؟ وذوك الفاسدين اللي حنا كنعتوهم راه هما الفاسدين. شكون اللي كيعاونهم؟ شكون اللي مين كيتخباو؟ فين كيتخباو؟ شكون اللي كيخبيهم؟ دابا هادشي اللي خصو يتناقش، وهادشي اللي غنناقشوا انا وياك في هذا الفيديو. ولكن بلاتي نحطوك كسكسو الخضره ونجيو عند المسكي تفرج في هذا الفيديو هذا واجي عندي. بزاف ديال الامور ولا يعني عندها بعض الظروف. هنا اش كتوصل العقوبه في الفصل 486 من 10 سنوات ل 20 سنه. اليوم كنشوف انا واحد كيغتصب لي طفله كتحمل منه عندها 12 عام كيتحكموا بعامين. الا كان هذا مريض، الا كان هذا مريض مثلا مريض غيخرج وغيعاودها، غيغتصب لي طفله اخرى، وديك الطفله راه غنعتبرها انا هي بنتي. شي ما حد جالس وياك وما تقلقش مني قبل ما نناقشوا الموضوع ديال الاغتصاب. شي والله راك غلط، والله الا راك غلط بزاف. شي اللي كنتي كتقول الصحفي اشرف بالمده مؤثر راك غلط، انا راه ماشي مؤثر. هذه شنو هي؟ بارطاج. شكون اللي دارها؟ طلبت منك تبارطاجي، انت اللي بارطاجي، جاي انت اللي درتيه. شكون اللي وصلني عندك الناس؟ يعني انت. شكون اللي خلق هذا الموضوع هذا؟ شكون اللي خلى هذا الموضوع يتناقش؟ انت ماشي انا، حيت كنت تفرجوا جوج الناس ومشاو فحالهم هذا الموضوع كان يتدفن. يعني انت اللي خلقتي هادشي، ما عمري طلبت منك تبارطاجي كتبارطاجي المواضيع، وليتي كتناقش مواضيع سياسيه، ولا عندك وعي سياسي، يعني انت اللي ساهمتي. في الاستئناف شحال ولات ديك العامين؟ شحال ولات؟ 20 عام. باقي البودريه مقرب ودنيك، مازال غتفهم بزاف د الاشياء. كاينين شي مؤسسات، هادشي اللي غنقول لك راه خصو يتقال، راه ماشي هادشي ما خصوش يتقال، لا هادشي خصو يتقال، حيت كاين حتى بعض الصحفيين كيتخيلوا ان كاينين شي مؤسسات في هذا البلاد هذا بدون حاسب ولا ما خصو يحاسب حتى شي واحد، لا ممنوع تهضر على وزاره الداخليه، لا ممنوع تهضر على المندوبيه العامه لاداره السجون، حيت نهار قلت لكم عباد الله راه مؤسسه المندوبيه العامه لاداره السجون راه هاشنو فيها. في السجن المحلي ديال سوق الاربعاء هناك اختلالات خطيره داخل السجن، ان راه كاينين ناس محكومين بالتجاره الدولي للمخدرات محكومين بعامين، مدوزين عام وخارجين، العام الثاني كاع ما دوزوه، وكاينين ناس راه انهم باقيين دوزوا العقوبه السجنيه ديالهم وباقي مشدودين بحجه ديال على حسب التسجيل الصوتي اللي سمعت من عند ناس من داخل المندوبيه كيقول لك بانه راه انه المدير ديال السجن المحلي انه قال لهم بالاكراه البدني انه شيك ولا شي حاجه، معناه انه هذاك الشيء كيجي بناء على وكيل الملك، ما كاين حتى حاجه من عند وكيل الملك ومبني داك الشيء على الباطل. كاين 7 ديال الحالات في السجن. وخرج الفيديو ناقشتوا بعقلكم، ماشي بقيتوها كتغوتوا، لا فعلا خصو يتفتح تحقيق، لا فعلا هذا الشيء واش هذا الشيء بصح. والفيديو انتشر الحمد لله، شنو غيجي موراه؟ المندوب العام مشكور غيفتح تحقيق، وها هي التقارير الاعلاميه كتاكد داك الشيء اللي قلنا راه ماشي غير اخبار زائده. وشي انا عندي الفضل يتفرج فيا غير الوالد يقول الحمد لله تربيتي ما مشاتش في الزبل، فضل ليا انني يتفرجوا فيا بزاف الناس ويناقشوا من فراغ، ولكن ملي الناس يناقشوا بالاغلبيه وكيناقشوا بموقع هنا ولا الوعي السياسي كينتشر كنحمدوا الله. واجيو نمشيو للمسكي ديال بصح، والناس اللي كيمشيو يتخباو لينا في هذا المقر هذا اللي تلف كيمشي لهذا المقر. ودابا تخيل معايا ان واحد متابع بالفساد وكنتاخبوا حنا كنعاودوا نصوتوا عليه، وبل اكثر من ذلك كنعطيوه اللجان ديال العدل. شنو وقع؟ قلت لكم الناس عباد الله راه مبدع، راه متابع في القضايا ديال تدبير المال العام. تخيل معايا انك تكون رئيس لجنه العدل، يعني تكون انت اللي كتشرع القوانين كيدوزوا من حداك القوانين واللوا ديال النيابه العامه والميزانيه ديال المجلس على السلطه القضائيه ديال القضاه وانت كتمشي راه غاديين عندهم باش يتحاسبوا معاك.
صراحه بعد ما شتي الفيديو واللي وصلتي انت وخوتك 2 مليون ونص قل 24 ساعه، والله ما عمرها اثرت فيا ديك نسبه المشاهده، حيت فعلا ما عمري قلت لك تفرج فيا ولا بارطاجي ولا دير داك الاشياء اللي كيقولوا، حيت كنقول لك دائما يتفرجوا فيا 5 ديال الناس وما غاديش نفقد الامل، غنبقى نهضر. يتفرجوا فيا 5 د الناس، 3 منهم غير يوعوا ليا قدام صندوق الاقتراع يعرفوا واش كيديروا، فضل ليا من داك الشيء كامل. رجع معايا الايل شابول في بن صالح اللي من بعد ما قلنا لكم عباد الله راه شنو كاين من 97 لدابا، ها الحقائق وها المتابعه ديالو راه مترأس لجنه العدل. شنو كتبتي في التعليقات؟ شي اللي ما قال والو، شي اللي ما كتب حتى حاجه كتب لي لا حول ولا قوه الا بالله. اليوم قبل ما نقول لك شنو وقع اليوم، خصنا نحمدوا الله على استقلاليه السلطه. لك انت تخيل دابا، تخيل معايا ان عزيز اخنوش كيتحكم في عبد اللطيف الحموشي، كيعطيه اوامر باش يوقفوا عباد الله، بعد السلطه القضائيه توقف عباد الله، واخنوش كيتحكم في عبد النبوي في المجلس على السلطه القضائيه، كيقول لها بشحال تحكم على عباد الله وبشحال تحكم على عباد الله، وكيتحكم في الداكي النيابه العامه، كيقول ليه اعتقل لي عباد الله وشد لي عباد الله. تخيل معايا كون كان هادشي بصح، كون كان ان رئيس الحكومه هو اللي كيتحكم في هاد المجالس، اش كانت غتكون البلاد؟ واش نقدر نهضر قدامكم بهكا؟ واش نقدر نتواصلوا نقدروا؟ كي غتكون هاد الحريه؟ كي غتكون؟ دابا الحمد لله ان عندنا الناس في البرلمان ولكن راه ما كيتحكموش في السلطه، ما عندهمش يد على السلطه. داكشي علاش اليوم مبدع، اليوم راه معتقل وراه متوقف وراه اليوم كيتحققوا معاه. نقدروا ما نقولوش الاعتقال، نقولوا التوقيف ديالو، حيت الاعتقال هي اللي تحل السجن، باقي ما تحلش السجن، كاين التحقيق ديالو، قدم الاستقاله ديالو من اللجنه ديال العدل. ولكن انت تخيل دابا سمع معايا تقديم الاستقاله علاش؟ باش نشرح لكم علاش، حيت ما كاينش شي واحد في المغرب يقدر يعطيه يقيلو منه. علاش؟ حيت اللجنه ديال العدل جات بناء على الانتخابات، انتخبوه البرلمانيين، يعني اللي بغى يتخبى خصو يمشي لديك القبه، اللي بغى يتخبى تيمشي للقبه. وشكون اللي كيوصلهم؟ حنا. دابا غندخلوا المسكين، حنا اللي كنصوتوا على هاد الناس هذا. تخيل معايا انا برلماني صوتوا عليا وليت برلماني، موراها بشهرين تشديت في الحبس، دوزت 3 سنين، من نخرج من الحبس غنمشي غندخل البرلمان، ما كاينش اللي غيحبسني، ما كاينش شي قانون تيحبسني، وما كاينش شي واحد في شي قانون تيقول لي لا ما تدخلش البرلمان ولا لا كنتي في الحبس. وبالاخطر من ذلك شي ملي كنت في الحبس ديك 3 سنين كنت كنتخلص كبرلماني، شكون اللي يقدر يحبس لي الاجره ديالي؟ ما عندش حق شي واحد يحبس لي الاجره ديالي. راه عندنا واحد محكوم ب6 سنين دابا في الحبس برلماني باقي كيتخلص، وإلا خرج وباقي الولايه التشريعيه ديالو راه غيبقى يتخلص الا ما دارش القانون اللي يلاه دابا كيناقشوه. شوف شحال من عام حنا جالسين يلاه كيناقشوه. ضربتي عند الحبس خرجتي سير للبرلمان، ضربتي 3 سنين خرجتي سير للبرلمان، تتبقى عندك برلمان وانت في الحبس كتخلص. شي اللي ما تتخلص غير ديك الديبلاسمون ديالك ديك 800 درهم. لك انت تخيل برلماني في الرباط كيستافد من الديبلاسمون، سير بات في تيرمينيس الا ما عندكش الفلوس سير اخويا. واش هذا ماشي الحماق؟ واش هادشي ولا ماشي هو اللي خصك تناقشو؟ ها شكون اللي كيساهم في النقاش؟ شكون اللي كيبدل بالورق النقاش؟ انت هو السبب يا معلم. عقلتي ملي قلت لك هاد الفاسدين هادو شكون اللي كيخبيهم؟ شكون اللي كيقويهم؟ هاد الدار هادي والله اخويا الا كيتخباو مور ظهري، والله اخويا انا اللي كنساهم في هذا الفساد هذا. حيت في رمضان نهار الساكنه ديال فاس بس ما يناقشوا ويردوا قضيه راي عام، انا البرلماني اللي كيمثلهم داخل قبه البرلمان في الحبس وجالس كيتخلص، لا كيناقشوا الشيخه حليمه واش غتموت في الاخر الحلقه، واش في الاخر الحلقه غيتزوج سمير بسميره، واش فاتحه غادي تبقى مع راجلها، واش فلان غيسرق فلان. وهادو هما النقاشات اللي كنهضروا في مواقع التواصل الاجتماعي. واش تفرجتوا في الحلقه ديال اليوم؟ هادشي اللي كنناقشوا. انا ما كنقولش ما تفرج، اتفرج الشريف اخويا، ولكن النقاش الحقيقي خلي النقاش ديال التلفازه واش يناقش لي الموضوع الحقيقي الشريف. راه عندك برلماني اللي كيمثل الهموم ديالك وكيهضر عليك في الحبس وكيتخلص، علاش ما تناقش هذا الموضوع؟ علاش نتوما كافاس ما تجمعوش اليوم كاملين في مواقع التواصل الاجتماعي وتناقشوا بموضوعيه وبسياسيه ان هذا البرلماني اللي كيمثلنا في الحبس خاص المحكمه الدستوريه دير شي حاجه، خاص البرلمانيين يديروا شي قانون، ماشي حيت كينتمي للتجمع الوطني ديال الاحرار نضربوا الطم، ماشي حيت رئيس مجلس ديال الاخر يضرب الطم. هو فعلا باش ما نتهموش ما عندوش شي قانون في يدو باش يقدر يدير شي حاجه، ما كاينش قانون. ولكن علاش ما نقترحوش قوانين؟ علاش ما نقترحوش قانون ان يولي السلطه عند رئيس المجلس نواب يقدر يحيد الصفات البرلماني، يقدر يسقط البرلماني بلاصتو. حيد اخويا سير خايف حالاتك، وانت في الحبس وكتخلصوا واش عباد الله واش هذا منطقه عباد الله. ودري ضرب اكراه البدني ما عندوش الصفه ديال المجرم، حتى النيه الاجراميه ما عندوش في الحكم ديالو. ضرب 9 شهور حيت مشاكل الشيكات ومشاكل ديال كورونا ازمات ودخل الحبس خرج مجرم. والبرلماني اللي كيضرب 3 سنين الحبس وكيبقى يتخلص في البرلمان ماشي مجرم؟ واش من اجرام هذاك؟ داخل بالفساد، داخل بالرشوه، داخل بالاشياء اللي نصيفط ما يعاودش يخرج. استغفر الله العظيم على الهضره كاع، سمحوا لي الله يرحم الوالدين. الا كنا نناقشوا المواضيع الحقيقيه ناقشوها. راه نهار خرجتوا قلت لكم عباد الله راه في هذا رمضان في هذه الليله المباركه في رمضان راه غاش غيديروا باش نشرح لكم مزيان اش غيوقع غدا هنا.
العاصمه مدينه الرباط، احد افخم الفنادق اللي كاينه فيها. غيكون فيه فطور فيه على الاقل 400 واحد. ها هي الوثيقه رجع عطيها لهم، فيها البرلمانيين ديال مجلس النواب والمجلس المستشارين ديال الاغلبيه، وكاينين الامناء العامين ديال الفروق الاغلبيه، وكل واحد فيهم غيجيب معاه المستشارين ديالو، وكل واحد فيهم غيجيب معاه شي واحد ديالو. انا كنقول لك شوف المينيموم مشي معاك في الواقع بلا ما نجيبوا شي وحدين 400 واحد. انا اتصلت الشريف وعرفت ان الفطور تما ما بين 500 و 600. انا غندير لي 550 نمشي نص. شحال غتساوي؟ 220 مليون. هاد الازمه انت 220 ريال ما لقيتش فاش تشري واطيشه، هما غدا راه فاطرين ب 220 مليون في افخم الفنادق في مدينه الرباط، غيفطروا ب 220 مليون وموت انت وتفقس انت. هذا فطور. وكلكم خرجتوا قلتوا اللهم ان هذا منكر بعد الفيديو هذا اللي تا هو شفتوه في 24 ساعه بمليون ونص المشاهده ولا اكثر. في 24 ساعه كلكم قلتوا اللهم ان هذا منكر، هذا الفطور هذا ما خصوش يتم. وفعلا موراها مباشره شنو وقع اخويا شفيق؟ اذا الهدف من هذا الفيديو هذا ملي كتولي تناقش انت بموضوعيه وبحياديه وبامر حقيقي. الشريف راه ما يمكنش واحد مغتصب ليا طفل تحكم عليه بعامين. الشريف راه ما يمكنش في هذه الازمه هذه تديروا لنا فطور 22 مليون. الشريف راه ما يمكنش واحد متابع بقضايا ديال الفساد وحطوا على رئاسه لجنه العدل. الشريف راه ما يمكنش واحد تدخل الحبس ومخرجو محكوم بعامين ودوز عام وخرج. راه ما يمكنش واحد يدخل الحبس ويخرج كيف ما بغى. راه الحبس مديور باش يتشد باش العقوبات الشريف. راه ما يمكنش اليوم الموظف ولا قل من ولات عند المجرم اهميه اكثر من الموظف داخل السجن. خاصنا موضوع خليني من حقوق الانسان وخلي راه الدول اللي كتدعي حقوق الانسان الولايات المتحده الامريكيه وسير شوف السجون ديالها كيفاش داير. راه اعاده تاهيل اعاده تربيه، وداك موضوع اعاده تاهيل والتربيه خليت ندير لك عليه فيديو بوحدو هذاك.